حبوبات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. شنو بغيت نقول لكم؟ توحشتكم ديجا، توحشتكم بزاف المهم اول حاجه نقولها لكم بعدا الاولى هي انه جبت لكم نوفوتي في السيت، نوفوتي واعرين، نيزيتي با تشوفوهم. المهم اللايف مو حال واش تجبروه تما في لو سيت، مي غادي تجبروا لي زارتيكل بيان سور في السيت. لابليكاسيون ديالي هي حنان شانيل والسيت هو hananchannel.com. الو ما عليكم الا دخلوا صندوق الوصف غادي تجبروهم تما، سينو كتبوها راه بحال القناه ديالي كيف وغادي تشوفوها فيها الجديد، فيها كلشي لي كوليكسيون وحده تنسيك وحده. الوغ نتاع لي بيجو اسي انوكسيدابل و لي مونطر اوسي اسي انوكسيدابل. الوغ المهم البنات الا دازت منها شي وحده ما كتعرفنيش ولا اول مره تشوف الفيديو باش نشرح مزيان، فوالا غزولات ديالي. المهم غادي تلقاو الدنيا باقا مظلمه كيف غادي تشوفوا. راني حطيت صنف المدرسه، البروده تطقطق، البرد بزاف، الجو ديال الثلج ولكن ما كاينش الثلج، على داكشي كاينه هي البروده ديالو. باينه ضرب في شي بلايص ماشي حدانا، باسكو الطوموبيلات اللي كيكونوا على برا فيهم ديك الثلج الندى حنا كنقولوا له، ولكن كل واحد كيسميه. المهم ديك الثلج البارد عرفتوا من الكلاصي اللي كيذوب دغيا، ايوا هذاك هو في الطوموبيلات وصافي كنقول لكم، وفي السقف ديال الديار. ايوا وكاينه البروده. الوغ اليوم غادي يكون ان فلوغ، وقبل من الفلوغ نوريكم الحاجات اللي كتسولوني عليهم دائما شنو كنستعمل لوجهي، كيفاش كندير الايلاينر، بزاف د الحاجات اللي ما كنقدرش نوريهم لكم بلوبار دو طون. المهم غادي يكونوا ان شاء الله في هذا لا فيديو، ما عرفتش نحطهم لكم دابا في الاول اولا حتى نفلوغي وعاد نحطهم لكم في الوسط د لا فيديو، جو سي با. مي المهم غادي يكونوا في هذا لا فيديو باسكو صورتهم لكم ديجا مني كنت كنصايب. هذا الميك اب سامبل اللي كندير انا للمدرسه، والله ما كنحتاج فيه غير دوتو، غير صباعي اي سي بون. هذا ما كان الغزيولات صافي. ما نطولش عليكم بلا بلا. اليوم غادي يكون فلوغ، غتكون شي حاجه اللي تستافدوا منها سورمون، او ميم طو كاين داكشي اللي قلت لكم. يلا جلسوا معايا وان شاء الله توتالو غادي ندير لكم عاوتاني حاجات غزالين. يلا حبيباتي، دابا اول حاجه غادي نمشي للبوسطه. كيف غتشوفوا عندي الكفر عامل ليه البوسطه بواغولي اي ابري اون فا فلوغي. بيزو غزيولات ديالي. المهم غادي نبدا لكم في لونتروتيان اللي كندير انا لوجهي. ما علينا البنات، هذا يلا بديتو، ما غادي نوريكم حتى شي حاجه قبل منه، يعني حتى حاجه من شي حاجه اللي كنت كنستعمل قبل من هذا الشيء اللي غادي نوري لكم. هاد لاغام هادي ديال ايستي لودور البنات، راني مشيت ديتكم معايا لسيفورا. هذا راه كيف بحال الكبير، الا الكيت اللي خديت انايا فيه هذا الصغير حتى هو. ما نعاود لكمش البنات شحال زوينين. خديت سيرون لا كريم اي هذاك نتاع العينين، كي كيقولوا له يا ربي، المهم لا كريم ديال لي زيو سي اللي كديريها من هذا اونتور دي زيو. فوالا اون توكا سيروم مني كتابليكيه كتمسحي على وجهك ومن بعد كطامبوني البنات. شوفوا على لا بريونس كيخلي فيك، وكيخلي لك واحد لا بريونس اللي ناتورال البنات، اللمعه يعني اللمعه ماشي شي حاجه اللي خايبه ولا، يعني كيخلي لك اللمعه زوينه بزاف. فريمون استعملت بزاف د لي كريم، بزاف د لي سيرون، مي ما كنتش كنوصل البودجي ديالي فيهم البزاف باسكو كيجوني كوميم غاليين. حتى الا وصلت نوصلها 60 اورو كنقول زعما راه عاد خسرت بزاف. مي فريمون البنات مني جربت هاد السيرو هاد لاغام هادي قلت باللي فريمون البنات خاص اي وحده فينا تخلي واحد البودجي ان فوا دير 24 عام 25 عام، تخلي واحد البودجي اللي سبيسيال لي كريم اولا لي سيروم دو لوكس، ماشي اي حاجه. حتى من هذاك اللي كنستعمل كونت ديال كلارانس، حتى هو سي انغام دو لوكس، حتى هو سي مارك دو لوكس، وحتى هو الثمن ديالو كوميم لي سي با دوني 65 اورو 70 اورو. الوغ فوالا، مي هذا حط من الرقم القياسي ديجا زوين بزاف، افيكاس بزاف، وكيخلي لك الوجه كيحمق. هذه سي لا كريم البنات. بيان سور غادي تلقاو عندي انا هنايا لا كريم بالفورما صغيره باسكو خديت الكيت فيه سيرون الحجم الكبير نتاع 50 ام ال، وفيه هاد لا كريم نتاع 15 ام ال اللي هي صغيره، وفيه ديك تور دي زيو ولا كي ديك لا كريم تاع العينين حتى هي صغيره، وفيه ديك السيرون اللي بحال السيرون الكبير صغيور، يعني فورما فواياج. فهمتوا؟ هادو الاخرين فورما فواياج، سينو السيرون الكبير اللي وريت لكم في الاول تاع استي لودور هو اللي كبير، وهذاك بوحديته نتاع 50 ام ال كيدير 125 اورو البنات. راني صورته لكم في سيفورا،
صورته لكم باش تشوفوا لي بري. كاين لونكوم هذاك جيني فيك ولا ما نعرفت هذيك لاغام ديال دي التجاعيد اللي كتمنع لك ان التجاعيد يجيو او لا يشدوا شي بلاصه في وجهك. هادشي كديري قبل البنات، ماشي حتى كيوصل لك لاج نتاع لي غيد وهذا عاد كتبداي انت تديري لي كريميتو تمايا ما غاديش تقدري تعالجي شي لعبه، يعني دي منك الوقت بزاف فهمتوا. سينو ملي كتكوني صغيره تما فين تبداي التريتمونيات ديالك باش هكذا ما كيجيك والو، كيبقى لك الشد البشره، كتبقى لك وجهك مزيانه، كيبقى لك كلشي هو هذاك. هنايا كيف غادي تشوفوا كنماسي هكذايا لا كريم مو سيرو، كندخلهم بحال هكذا، كندير امتي مساج لا كريم ومن بعد كنطامبوني باش تدخل مزيان. المهم احسن كام اللي دوزت فيها في حياتي. غادي تقولوا لي حنان يلا خديتي هذه دو جوغ، نقول لك دو جوغ عملتها دو فوا باغ جوغ الصباح وعشيه، واخا ما خرجت كنديرهم في الدار. فريمون البنات احسن كاع مليون في المية. خليو بودجي صغيور الا قديتو عليه بالنسبه للبنات اللي خدامات. فوالا المهم الكيت انايا كان عندي الزهر هذيك قالت لي صبر نشوف واش عندك الكيت. الكيت لاغام كامله هكذايا في واحد الكيت. وي فوالا كيت في ديك الكريتينه. قالت لي نشوف واش بقاو، حيت في لاغام ملي كتباع هكذاك في كريتينات كيديروا لها موان شير شويه. الوغ انا خديته ب97 €، فيه هاد 4 الاشياء وفيه السيروم الاصلي يعني اللي كيدير 125 € هي هو. الوغ خديته ب 97 ولا 8 ولا 99 €، المهم 100 € اون فالدير 100 € وديجا اقتصدت غير السيروم اقتصدت 30 € بلا ان لا كريم ما كانتش وداك السيروم الصغير ما كانش، وهذا يعني غير الثمن ديال السيروم بوحدو كان 125. الوغ دابا بالسيروم بلا كريم بهذاك ديال العينين وبسيروم اخر صغير الوغ سي سافو لوكو بزاف ماشي شويه. وعجبتني الريزولتا بزاف البنات، فريمون عجبتني الريزولتا بزاف، وكيخلي لك واحد اللمعه خطيره. ومني كنصايب مكياجي ولا كندير لا كريم ديالي ولا كنحس مزيان، نتوما ما غاديش يبان لكم هنا باسكو فريمون حطيت لا كاميرا بعيده. وهذا اللي كنوري لكم البنات ديال غارانسيا، هذا داير بحال الايلاينر ولكن هو سي بو اون فيت واحد فيه واحد الزيوت. ماشي انا مصايبهم هكذا كيمشي كديري به ايلاينر شرطه هكذا بالليل ملي كتمشي تنعسي، وهو كيعاونك باش يكبل لك الشفر. هذا زوين، انا يلا بديتو حتى رد عليكم مي لا مارك غارانسيا. غمضوا العينين وخذوها باسكو زوينه بزاف. سينو لا كريم ديالي اللي غادي نابليكي اليوم هي هذه ديال اش دي ديال فوريفر. المهم كيف غادي تشوفوها هذه زوينه بزاف، كتسولوني فوق من ابليكيها كنكون ابليكيتها كتسولوني. المهم كيف غادي تشوفوا. المهم في المكياج ديالي ديال الصباح البنات انا جو مكاسبه لا فيت في كنعمل داكشي ديالي العادي جدا اللي حافظه يدي، يعني حتى بلا المرايه نقدر نديروه البنات. يعني هانتوما وجهي كي كتشوفوه ديجا ولا خرجت هي هكا ما محتاجاش كاع هذيك الفون دو تان ولا غيان دو تو. هاد الفون دو تان يعني سامبل اش دي، يعني كتبين لك الوجه ديالك بحال الا ما دايره والو فهمتوا. هادشي على الزوينه، وحتى في التصاور كتجي زوينه. البنات اللي كيعجب لكم تصوروا ولا كيكون عندكم ان شوتينغ ولا هذا زوينه ديروها في التصاور باسكو الوجه كيبان زوين بزاف، حيت اش دي ما كضربش في ديك البقعه البيضاء ولا ما نعرف كيبان فيه التصوير خايب. المهم غزولات هي بالليبونج ديالي بيوتي بلاندر كان ابليكيت كلشي صافي. نغسل يدي وعاوتاني كنجبد داك ساعاتي كان ابليكي حاجه اخرى غير بصبيعاتي والله ما كنحتاج لا بانسو لا والو الصباح. فوالا غزولات ديالي المهم هادشي اللي كاين. وكاين هاد لا باليت هادي ديال هدى بيوتي اللي خرجت الاخريه، كناخذ منها اللون اللي قال لي عليه عقلي. المهم انا كنت غادي نلبس الماغو قلت راه ندير شويه ديال ديك الاجوري هكذا فوق عيني كيف تشوفوا باليد. دابا غادي يبان لكم راهي مطمسه مي ابخي ملي كديري الماسكارا الايلاينر ديالك كيبان زوين بحال اللي تقولي جلستي مع المرايه ولا ما عرفتو انت راهي دايره. ماشي ما كنعرفش الماكياج البنات ولا عندي مع الماكياج، ولكن راكم عارفين الصباح خاصك تباني فايقه. مع انا هاد الليله هادي درت براتيكمون نوي بلونش باسكو نعس جوج سوايع وفقت مع 2:30. الوغ بديت نخدم باش ندير لكم لي كوموند ديالكم ان شاء الله. اي سي بون على داكشي يعني ما نعساش. الوغ خاص عينيا يكونوا محلولين كومام، يبانوا محلولين يبانوا فايقين. هذا ما كان. دابا خديت واحد اللمعه هكذا حطيتها تما مي سي با ضروري. ابخي مسحتها مزيان باش هكذا ما تبانش مجهده. صافي الغزولات كنبقى هكذا كنعمل الايلاينر ديالي. عرفت بلي بزاف د البنات كتسولوني على الايلاينر غادي نوريه لكم دابا. ولا غزولاتي هذا الايلاينر والله ما عرفت كي سميتو، السميه ديالو ما بايناش كيفاش سميتو، جاني في البوكس ديال البيرش بوكس ديال هذا الشهر. وانتو كان ما كتعجبنيش الشيتا اللي غليظه، ما كيخرج لك الايلاينر غليظ اشاك فوا كيخرجوا غليظ. الو تضطري انك تكملي عليه غليظ. انا كيعجبني الايلاينر اللي كيكون عنده شيتا رقيقه بزاف، هو اللي كيخرج لك الايلاينر الزوين ولاصق مع العين
ما كيجيش معيق بزاف. مي سينو حتى هذا صافو الكحوليه ديالو زوينه ايتو. المهم هكذا كان رسم الايلاينر ساهل، مي تكونوا شفتوه في العينينه الاخرى كتمشي معاه بلا عقل وصافي. وانا حافظه عينيا يعني ما شي مكياج اللي كديريه دائما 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 راه بنادم ميم الحيوان حاجه راه غادي يعرفوا يديروها من بعد بوحديتهم الا وريتوها لهم. هذا ما كان يعني بالاستعمال بالتداوم دابو ساعه بخي صافي كيصدق صافي البنات. هو هذا الايلاينر كيف قلت لكم ما عرفتلوش السميه. فوالا كيدير 17 اورو في ديك بيرش بوكس. صافي دابا الماسكارا نستعمل هذه ديال بوبي براون، هي زويونه البنات غير هما قربوا يتسالاو لي دابا كاملين لي ماسكارا اللي عندي قربوا يتسالاو يعني ما بقيتش دابا ما بقاش عندي لي ماسكارا كيف غادي نقولوا. دابا يلا عاد باسيت لا كوموند ايير سوار وان شاء الله على الله توصلني دغيا. صافي الغزيولات دابا نبين لكم النتيجه حيت غادي نعمل العكار ديالي ايتو. فوالا غزيولات من بعد هانتوما كيف كتشوفوا بحال الا تقولوا جلست ساعات مع المرايه غوج لي سامبل. الفيزاج ديالي كيكون منور وزوين. اهلين رجعت معاكم ناري البنات والله العظيم قبايل وانا مشغوله كانوا عندي دي زونتروتيان دي تروك فريمون تشغلت بزاف. المهم عاد دابا اللي جيت البنات راني حدا فلاش بازار. هاد المغازه وريتها لكم مره واحده مني تحلات ومن بعد ما عاودتش عاد دخلت لها. غادي نمشيو كيكونوا عنده دي زارتيكل واعرين سورتو في ديكشي نتاع الدار ايتو وبغيت نشوف ناخذ فكره ايتو. المهم غادي نمشيو نشوفو باسكو فريمون بغيت نشوف ناخذ فكره على بزاف د الحاجات ديال. المهم غادي تعرفوا ان شاء الله من بعد قلت لكم ان شاء الله حتى يكمل كلشي بخير وغادي نفرحكم ان شاء الله. مي خاصني ناخذ فكره وميم نصور لكم وعنده دي بون تروك نتاع لا كويزين اوسي عنده كيلكو موبل ايتو. بغيت نشوف غير لي بري وندير ابو بري فوالا سكيي نورمالمون عنده دي بون شوز غادي نديكم. المهم كاين في بوشلي البنات اللي كاينين كيجيو هنا المونت كاين حدا في شفتوا فين كان اكسيو قبل ورا نفس المغازه. اون جينيرال اللي كنديرو اون جينيرال كان بارد الحرق باير مي دابا صافا ناري. جمد لي رجليا بالاخر جمدوا لي رجليا بالسوق البنات. داري تليفوني شحال من صار كنت كنهضر في التليفون لي زونتروتي درتهم في التليفون واو. باقي كنجرو كنتجارى البنات على ود لي لونيت وناسي انوكسيدابل باقي كنقلب باش نخدم على حاجات اخرين. ايوا باقي ان شاء الله مي بروجي غادي تعرفوهم بروشانمون ان شاء الله. اي حاجه درتها غادي تعرفوها ان شاء الله. هذا ما كان اي وهذا ودابا غادي ندخلوا يلاه مشينا ديجا لونطري ديال المغازه هي هذه كتدخلوا ديريكتومون كتجبروا هكذا دي طابي بحال المهم كاينين بحال السجادات شفتوا كي دايرين يهبلوا فريمون زوينين. هادو زوينين حتى للصاله تفرشيهم وتجمعيهم وديري لهم 30 فيهم راه شحال فيهم متر. الحمد لله ما كايناش الموسيقى مجادانه. المهم كاين هاد الشكالات هادو. المهم انا سوي با انتريسي ما كيعجبونيش كنقولوا هنايا هادو زهان بصراحه ما عجبونيش ما عرفتش ما عجبونيش. سينو كاينين لي غيدو ولا لي ناب دايري لهم 10 اورو. كاين هاد الناب كاين هاد الالوان. المهم تقدروا تلقاو هنا شي حاجه اللي كتقلبوا عليها وما لقيتوهاش. وهنا كاين لي غيدو سامبل زوينين لا كاليتي 10 اورو تا هو 10 اورو مزيانين والله. 15 اورو 10 اورو فيه هادو 100% كوتون اون بليس شفتوا ولا 15 اورو 100% كوتون. في ان درا بلا يعني اللي كيمشي في الناموسيه والله الا سي بيان. ان دراوس فيها اللي كتدخلي فيها لاكوات وفيها دو غاي والله الا مزيانه ورخيصه 100% كوتون بهذا الثمن. شوفوا الا لقيتو فيه اشكالات واللوان راه مخير. هانتوما فيه هذا عاوتاني فيه حتى لودغا يعني اللي كتفرشي على الناموسيه والله طرو بيان. هانتوما اللوينات يهبلوا و با شير دو تو. اول مره نشوف هادشي 100% كوتون با شير فريمون. في لي ماغازا اخرين 100% كوتون غديوهم والله ما تخرجوا من تما من غير 100 اورو ولا 80 60 فوالا يعني فايتين 50 امبوسيبل تلقاو قل من 50 ب 100% كوتون. سينو كاين هادشي ديال لي تواليت 6 اورو فيه جوج فيه طابي وفيه هذا 6 اورو. هادشي دايو خاصني هادشي غادي نديه ولكن غادي نديه ابري حتى المهم كلشي يدوز هو هذا كيف قلت لكم. وغادي ندي هذا اللون باسكو يشبه لهذا اللون داكشي اللي عندنا. هذا مزيون يمشي في الاخر والاخر طابي يمشي حدا لافابو غزال هذا. وهذا اللون زويون هذا اللون هو اللي يجي تما. سينو الا خدمت بالبيض ونشوفوا داك الساعه. فوالا كاين فريمون لي ماتلا لا هادو لي سومي البنات
لي سومي اللي دايرين بحال السدادر ماشي الباياس، لي سومي اللي دايرين بحال السدادر داير لهم ميم با 100 اورو. وكاين هذا اللي داير فيه التخفيض، ها هما دايرين تخفيضات شفتوا. كاينه لداخل كاينه شويه د الموسيقى، المهم الا سمعتها في الفيديو كتسمع غادي نحيد الموسيقى ونهضر لكم في الميكرو. هذا الباياس ديال الظهر زعما مزيان للظهر، واش كيدير شي مساج ولا ما عرفتش، المهم عنده هاد اللعيبه هنا بتيت كيدير شي لعبه. اون توكا عندهم الباياس الكبير كيدير 129 وهذا 149. ولا غزولات هنايا كاين كلشي اللي هيدا لي مطلا ديال الناموسيات تو الاثمنه مناسبه الصراحه، كانوا ريزونابل لا كاليتي. ما نقول لكمش انايا ما جربتهمش، ولكن نتوما تشوفوا لي مارك وتشوفوا. سينو كاين هذا اللي كيسيباري ما بين حاجه لحاجه الصراحه زويون في مرايه. المهم البنات اليوم عليا طلب، ما نكملش. المهم غزولات ديالي كيف قلت لكم الوسيد غزالين، الاثمنه مناسبه. سينو فوالا كيف غادي تشوفوا كاين با مال دو تروك صراحه. المغازه كبيره بحار، شفت فيها بزاف د الحاجات اللي زوينين. دابا المهم البنات حنا كنشوفوا مع بعضياتنا، انا كنشوف كل شيء باسكو علاش كاين شي حاجه ان شاء الله اللي غنشاركها معكم ان شاء الله في القريب، ربي غيكمل وصاف. المهم وداك الساعه نشارككم. المهم هاد الكوسه هادي زوينه صراحه ب4 اورو، انا عندي بحالهم في الصالون ولكن ماشي هكذا، ماشي مرسومين وصاف، انا مطروزين بصح، خديتهم من ميزون دوموند غاليين عليهم بصح مي حسن فهمتوا، ولكن بور دي باني بور فيغ شي حاجه بالشكل ديالها راه زوينين. كيف قلت لكم جيت الاغلبيه كنت كنهضر معكم هنا ما رديتش البال الموسيقى، جيت الاغلبيه على لي لومب، نشوف شنو كاين في لي لومب ديال الصالون، ديال سالامونجي، ديال الدخله الدار، ديال اي حاجه. المهم خاصني نشوف اي حاجه ونشوف هنا ونشوف لهي ونشوف هكذا، باش ان شاء الله يا ربي كل شيء غادي يكون عندي في بالي، كل حاجه كيفاش غادي تكون، كل حاجه كيفاش انا اورغانيزيها، غنشارك معكم كل شيء ان شاء الله بالتفصيل. مي راه غير كل شيء دوز هو هذاك، وغادي نشارك معكم نيشان اللي كاين. وداك ساعاتي اي حاجه ناخذها ولا اي حاجه نختارها ولا اي موديل غادي نخيركم معايا ونقول لكم شنو اللي غنعمل، واش هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي، ونشوف الكومونتيرات ديالكم وبيان سو غادي ناخذ بهم هادي 100%. المهم البنات هنا دي ديكور اللي فريمون غزالين نيت. باردون عندي ديك اللعيبه في الحنجره ما بغاتش تمشي. المهم كيف قلت لكم كاين دي ديكوراسيون واعرين وحمقوني هاد لي بواط هادو صراحه، ما كرهتهمش كون كانوا خاويين داخل يمشيو في الصالونات يهبلوا. مي سينو عندهم هاد اللعيبه يعني دي لي زاكسيسوار فهمتوا. لو كان خلاوهم والله العظيم جربت نشوف واش كيتحيد زعما هكذا، ولكن لا ما غاديش يتحيد بلا ما يخلي لا تراس، كيف غادي تشوفوا ما غاديش يقدر يتحيد والله العظيم. الا كنت بغيت انه يكون خاوي وهكذا، ولا كان زعما شي صالون عندكم في هذا اللون الازرق ولا غيجيكم فيه كيهبل، تحطوا فيه الكاطو، تحطوا فيه لي سيرفييت، تحطوا فيه اللي يعجبكم، غيجيو فنين. سينو لي ديكوراسيون كيف غادي تشوفوا، شوفوا الاثمنه مناسبه جدا، عندهم با مال دي تروك ماشي بحال اكسيون، هما رخاص ولكن ماشي بحال اكسيون اللي عندهم راه عند كل شيء، وكاع الديور عندهم لا ميم شوز، وديك الشيء يعني الجاج ديالهم دغيا يتهرس كتشوفوا يعني كتعرفوا اكسيو سافولك وفي شي حاجات. مي عاوتاني بزاف د التخربيقات كناخذوهم من تما مواتي بخي، ولكن كنعاودوا ناخذوهم حيت كيتهرسوا ولا حاجه، يعني كيقولوا لك عند رخصو تخلي نصو فوالا. مي هنايا الصراحه كاينين دي جولي تروك ومزيونين بزاف. كنقولوا مزيونين بزاف وبثمن مناسب. كاينين اللي بحال اكسيون الثمن ديالهم، وكاين اللي غالي على اكسيون مي فوالا زوين. كيف غادي تشوفوا معايا هاد المعلقات هادو اللي كيعلقوا في الكوزينه، وهذا شفتوا الثمن ديالها شحال كان بسيط شي 7 اورو ولا ما عرفت، فريمون غزال. المساحه اللي كبيره ولا شي كوزينه اللي كبيره وما عندهاش البلاكارات معلقين في الفوق وتحطيهم هكذا يحداهم فريمون واو. وهنايا جهه كي غنقول لكم جهه العود، ما نعاود لكم شحال زوين هادشي. شوفوا هاد الشبيكه هادي كبيره على الاخرى اللي جبت دابا يوم مختلفه، دايره 13 اورو ولكن مجهده ما كتحركش، يعني ديري فيها الخضره ديري فيها اللي يعجبك. واللي عجبني بزاف هما هاد الطبوق هادو دايرين لهم 6 اورو 5 اورو 99، 6 اورو فيها 4 ديال الطبوقان داخل كيمشيو بها هكذا. ما عرفتش كنت بغيت ناخذهم ولكن ما عرفتش فين نديرهم ولا شنو ندير فيهم صراحه. هادو من حتى وصلت للدار عاد قلت ناري لو كان خديتهم غيصلحوا لديك تقاش ثقل القوضين كي قالت صاحبتي، ثقل القوضين سافو دير البيستاج الزريعه تخربيقات بحال هكذا يصلحوا لهم صراحه. كاين هذا اللي في الكحل فيه اللوانات هكذا بيض الكحل
فوالا غزيول، ولكن البيج هو اللي احسن. فهمتوا؟ ما فكرتش فيها. سينو ديك غودين كي قالت هادوك السقاطه زوينين يصلحوا في هادشي، فريمون غزالين. سينو تقدروا ديروا ميم خبيزه ولا خبيزه صغيورين بزاف ما يصلحوش. المهم البنات المكازه كبيره بزاف، شنو ما نصور لكم، ما نقدرش نصور لكم كلشي. فهمتوا البنات؟ انا هاد البلاصه هي اللي كتقتلني. عندهم واحد الغيو هكذايا صغير فيه توسكي اون بوا وبثمن مناسب. شوفوا لها تمينه البنات، والله ثمن مناسب. لي بلاطون، لي تروك هكذا د العسل، الحاجات اللي كياخذوا الكيسان بحال هذا، الله المعالق، اي حاجه فيها لو بوا ولا ديك بونبون ولا كيسميوه، اي حاجه فيه ديك لو بوا غادي تلقاوه في هذا الغيو هذا اللي راه تو طوفون. فريمون كيحمق ما بعيدش بزاف على هذاك الجهه الاخرى. وعجبوني حتى هادو البنات كيسطيو فريمون. انا ما عنديش البلاصه فين نحطهم، عمرت الكوزينه ديجا. مي سينو شي كوزينه بيضه وفيها داكشي نتاع الخشب وتحطي هذاك حدا البوتاجي ديالك، فريمون غزال. هذا فيه المعلقات ديالك كيتو. سينو كاين الطاوات هنايا رخاصين، ثمن مناسب، فيهم 3 كتر، وكتلقاي الثمن ديالهم فريمون 6 اورو ل3. وهذا فريمون الثمن مناسب، وتقدري تسيربي فيهم اللي عجبك. ماشي ضروري دير فيهم غير لي بات ولا ديري فيهم الفرماج، ديري فيهم اللي عجبك. كنت على والو ندي هذه في الاخر، فكرت في الغونجمون عاوتاني. فهمتوا؟ فريمون زوينه. كتقطعي الخبز وتفتف كيدخلوا فيه ديك التفرتيفات ديال الخبز. فوالا غزولات ديالي هادو زوينين. هاد العويدات هادو عاوتاني نتاع طاباس اولا كتحطيهم بحال هكا. صراحه عجبوني المدورين. ولو كان الا دزتو في شي مقيلات اللي في الشكل ديال هذا الكحل هذا، لا بلاش هذا المقيلات دي فغي مقلات، الا دزتو فيهم وتحطوهم فوقهم ويكونوا مقلات صغار للتقديم، ماشي باش تقليو فيهم ولا زعما طيبوا فيهم وتقدموهم فيهم. فريمون كيجيو غزالين، والثمن ديالهم هي 2 اورو لهادوك الدويورات هادوك. فريمون غزالين، كيجيو زوينين في لاسيت. سينو لو كانوا كبار عاد احسن يجي بها لاسيت، تحطي هذيك وتحطي فوقها لاسيت كبيره وتاكلي، كيجيو زوينين. سينو كاينين حتى لي باي ديال العود مع هذيك اللي كتغسلهم، ديك الشيته اللي كتدخل فيهم داخل باش تغسل. المهم هانتوما عويناتكم وشوفوا كلشي عندهم. صراحه انا دخلت لعندهم المره الاولى، ما تحلتليش الفرصه انني نشوف كلشي اللي عندهم، يعني بناخذ خاطري زعما. سينو دخلت لهاد البلاصه وكانت عجبتني بزاف، ودابا قلت لا والو خاصني نمشي نشوف كلشي اللي كاين باش انا نعرف داك الساعات شنو اللي خاصني. انا وليت كنميل بزاف لهاد الشيء د العود، كيعجبني بزاف. و ميم تو كيعجبني حتى داكشي اللي كلاس سافو دير بحال السيراميك، داكشي البياض يكون بيض وهيدا عاطي العين وكيفتح الدار، وفريمون كيجيو زوينين عاوتاني. الوغ سا ديبو كل كوا شنو ديري فيه. الا كيعجبك البوا مع السيراميك تقدري تخلطيه بحال اللي كندير انايا. مي فوالا المهم كنفكر بزاف د الحاجات ان شاء الله ويكون خير يا ربي. وهذا ما كان الغزوله ديالي. كاينه هاد اللعيبه عجبتني والله الا عجبتني وما خديتهاش، قلت جو سي با واش اوتيليزيها ولا لا. شوفوا كتوركي عليها بحال هكذا وكتخرجي، كتكوني درتي الصابون لا نتاع لافيسيل اللي كيدفيسيل وكتخرجيها في البونجا وصافي. سينو كاين با مال دي تروك، كاين با مال داستوس. المهم ما عندي ما نوري لكم كلشي. كيف غادي تشوفوا غادي تلقاو بزاف د لي بونبونيير، الحاجات اللي كيكون فيهم لي بونبون، دي تروك نتاع العواصر، الكيسان، الغرارف، تو سكو فو فولي، لي بواط، تو سكو فو فولي. البنات فريمون لي بري ريزونابل، مزيانين، والسلعه ديالهم كتبان نقيه وزوينه صراحه. وي البنات الا لاحظتوا ما كنزرب لكمش باش تشوفوا حتى الثمن. فوالا المهم كاينين هاد الشيء اللي كتقلب عليه غادي تلقاه في فلاش بازار ولا في اي حانوت سميتها فلاش بازار حداك، الا كان سا اكزيست اون بلوزيغ. سينو ما كنعرفش انا شي حاجه هكذا. كاين هاد لي بونبونيير ولا كيسميوهم اللي كديري فيهم لي بونبون، لي بيسكوي. كاين هذيك كتحمق عاوتاني. كاين بزاف د الشكالات فيهم غزالين، يعني اللي حبيتي غادي تلقايه. المهم البنات انا جيت ضربت دوره، بغيت نشوف اللي كاين. في الاخر دزت في شي حاجات اللي انا بغيتهم تهرسولي وخديتهم حتى نوريهم لكم في الطوموبيل وصافي. الغزولات ديالي نسالي هنايا باش ما تملوش عاوتاني. البنات المهم كي بغيت نقول لكم صافي انا خرجت من تما. ما عرفتش الكاميرا الصافيه حيت كان حاديها مقبله بوجهي. الوغ لي طومبي سكو جو في لي دير. عقلتوا البنات على هادو اللي خديت من بوت؟ عقلتوا عليهم ولا لا؟ مني صايبت الطبله ديالي وخديت لي لامب وهذا وخديت واحد 2 هكذا فوتوكوبي. خوه ولد مو ولد عمو
ميم الباكيه وقيله هي هذيك نيت هايده خديتهم. عرفتوا البنات خديتهم من بيوت واش 13 اورو الوحده ولا 14 اورو الوحده. هنا كيديروا 7 اورو شي حاجه وقيله 8 اورو. تصوروا الفرق ديال الثمن نص الثمن. الو خديت جوج باسكو تهرسوا لي مالوغوزمون. وحده طاحت لي والثانيه طاح عليها شنو كانت حداها القرعه ولا ما نعرفت وهي طاح هكذا وسبحان الله كانت على سبه وهي تك تك. الوغ تلاحوا بجوج سي بور سا غادي ناخذهم دابا وغادي نحتفظ عليهم نجرب لهم غير الحجره ايوا صافي. المهم البنات كنتمنى انه يكون عجبكم مغازا فريمون الاثمنه ديالو بسيطه جدا بالمقارنه مع بزاف شحال هذه ما جتلوش وهو يطيح لي على العقل. المهم ان شاء الله بيانتو يا ربي تسمعنا خبر الخير غادي نقول لكم شنو كاين. مي المهم البلوز امبورطون على جيت على لي لامب سوا دي لا شامبر سوا ديال الصالون على لي ديكوراسيون لي بتيت ديكوراسيون اللي كيتحطوا في لي كوان دي تروك هكذا باسكو البلوبار غادي يكون ابخي في جهه اخرى فهمتوا. الوغ من بعد عاد خاصني نشوف ابوبخي شحال كيديروا هنا الحوايج اخرين بزاف. المهم ما نقدرش نعطيكم ديتاي بزاف باسكو باقي ما كاينش شي حاجه فريمون كملت 100%. مي اون فوا غادي يكمل ديك الحاجه 100% غادي نشاركها معكم. المهم بلوبار منكم يكونوا عارفين اللي كاين. مي المهم اون غارد لي سبور ان شاء الله ربي يكون معنا وربي يعاوننا وان شاء الله يا ربي يكون كلشي هو هذاك. وكنتمنى ان شاء الله البروجين فوا نجيبكم لهاد المغازا ولا غادي نكون باش نشري حاجات باش نكون عارفه لهم بلاصتهم ونكون عارفه شنو باغا ندير اكزاكت. دابا خديت الفكره خديت الاثمنه صورت شويه صورت لراسي شويه صورت لكم ليلكم توكا كنتشاور مع صحاباتي كنتشاور فوالا. المهم ما علينا ويكون خير ان شاء الله. المهم بغيت نفرحكم مي باقي خاص غير صافي تكون نيشان صافي ديالك داك الساعات عاد غادي نقولها لكم ان شاء الله. هذا ما كان الغزولات ديالي. المهم فوالا ودابا يا الغزولات بلا ما نطول عليكم غادي نمشي للدار والله الا عييت جاني الجوع غادي نمشي للدار. انا باقي عندي تما الكسكس البارح كنت طيبت الكسكس البارح كنت معكم حبوبات. كنتمنى يا ربي تكونوا شفتوا الفيديو يكون عجبكم. المهم ما تدوش على الاضاءه البنات ما رانيش محطوطه حدا الاضاءه الشجم راه ليه في الصراحه كاين الضوء الزوين كاينه الشميسه غزاله هانتوما مي جو بو با ما نقدرش نوقف هنايا صاي بغيت نجلس والله الا عييت. ان توكا جيت لهنايا جبت لكم دي تروك اللي كتسولوني عليهم بزاف ونصحكم الراي ديالي الخاص صافي. المهم كتسولوني على لي روجالي وكتسولوني على الفوندوت اللي كنستعمل بيبي كريم اي حاجه. انا دائما مني كتسولوني شنو دايره في وجهي كنكون دايره هاد لا كريم هادي اللي هي بيبي كريم ماشي كاع فوندوتا ولا حاجه. بيبي كريم خفيفه جدا كتحمق البنات. اللون ديالها واخا يبان لكم مارون اللون ديالها ها هو واخا يبان لكم ماغو راه كيمشي على الوجه ديالك. الا كنتي بيضه غادي يتاقلم مع اللون ديال الوجه ديالك. الا كنتي سمراء ولا كحله ولا هذا يتاقلم مع اللون ديال البشره ديالك. يعني ماشي اللون ديالو زعما مارون بور كلشي يعني ماغو بور طول الموند لا يعني تقدري ديري كيف ما بغيتي. ما علينا البنات. المهم الماسك راه مطرش لي كلشي عرفتوا ولا نهار كله ليستومبي. هادي احسن بيبي كريم ننصحكم بها فريمون غزاله. بالنسبه للثمن ديالها وقيله كندير شي 27 اورو شي حاجه. مي الا كان عندك الثمن ديالها والله الا احسن حاجه. سينو الا ما كانش عندك الثمن ديال هادي تقدري تاخدي بيبي كريم العاديين. مي هادي زوينه غادي تعجبك فريمون كتجي في الوجه زوينه وكتعطيك سورتو واحد الاضاءه. المهم كترطب هي فيها بزاف ديال الفوائد للبشره. غادي تشوفوا دابا نحطو في هاد البلاصه غادي تشوفوا واخا سمرامي ما كديرلكش السموريه على وجهك كدير لك على حساب انتي كتعطيك واحد اللمعه. انا ديجا عندي ديك السيروم ولا كريم ديجا كيعطيو اللمعه للوجه زوينه. مي المهم يعني اون بلس هذه زوينه بزاف. فيها سميتها جولدن جلو اولا جولدن جلو اولا اكلادور ديال مارسيل. كنت علي نسى ما نقول لكمش لا مارك مارسيل. انا كنت كنخدم واحد السيت سميتو بيرش بوكس اللي ولا سميتو بيسيم ولا حاجه بحال هكذا. الو من تما كنت كناخدها كدير 27 اورو عندهم ولا هكذاك 31. المهم بلا بولمو كانت كدوز ب 27. المهم غزاله غادي ننصحكم فيها مليون في المية. جربوها ما غاديش ندموا عليها. كنشريها وكنعاودها. سينو الفوندوتا اللي كتسولوني عليها الثانيه اللي كنكون كنديرها مؤخرا هي هذه من نورمالمون راه مسمره شويه مي فوالا لا تانت ديال ميك اب فوريفر لا مارك ميك اب فوريفر اش دي
كتكون اش دي، يعني كتعطيك لي في ناتورال. اش دي هي اللي دايره اليوم، ما كتخبي لك والو، ما كدير لك والو، يعني كديريها باش تو فا بروند اني في ناتورال. المهم دابا راه بالعيا وبالماسك وهذا كلشي تحيد، مي فوالا ان توكا الرقم ديالها ما عرفتش البنات واش هذا هو الرقم ولا لا، مي فيها ايغريك 255 ولتحت منه 9 او 01 سي با واش هذا هو. المهم كيف غيبان لكم فوالا سي سا، هادشي اللي مكتوب. اللي خديت ما عرفتش فون تاع كوفرونس انفيزيبل، سي فري ما عندهاش الكونفرونس. فوالا غزولات ديالي. المهم هذه هي لو فوندوتا اللي درت اليوم، واللي هي زوينه صراحه، كتعطيك هذاك الشيء ناتورال، كتبانيش دايره فوندوتا. سينو لي روج اليف اللي كتسولوني، لا لي ماسكارا، الماسكارا كنعرفكم تهبلوا على الماسكارا، كاينين شي وحدين اللي لحت الاخر ديالهم مالوغوزمون ما بقاش عندي، مي اللي كنتو كتسولوني عليه بزاف مؤخرا هو هذا ديال ماك، مالوغوزمون تسالى لي دغيا. هذا ديال ماك غزاله البنات، غزال مكتوب فيه ماك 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 بالكغي. هو هذا اللي الفورما ديالو هكذا، ها هو كي جاي، ولكن كيدير واحد الكحوليه في العينين خطيره، يعني ملي كتمشي ديماكي خطر. دابا انا دايره واحد الماسكارا اخرى، نشوف هذه واش نشفت، باسكو هذه نشفت نورمالمون، راه واخا تكون ناشفه اين فوا ديريها تلقاي لا ديفيرونس. شفتو جادور هاد الماسكارا بزاف زوينه بزاف والله الا غزاله. ما عرفتش انا رايي الشخصي، انا عندي الشفار ولكن كطلعهم مزيان، يجي ترو لي في اللي كتعطي عليا. هي هذه ديال ماك، وفوق ما كنت نديرها تسولوني حنان سي كوا طون ماسكارا، هي هذه ديال ماك، راني ساليتها كيف غادي تشوفوا راه نشفت ما بقاش فيها. شفتوا طلصت، معليش دابا كلشي مطلص، حتى نمشي نغسل وجهي راني كنحس به مدقل. عرفتوا مع السيغون ايتو الفو نجددو صافي. المهم كيف غادي تشوفوا الماسكارا هي هذه. سينو عندي هذه اللي كنت دايره البارح في اللايف وسولتوني عليها، هي هذه ديال بوبي براون، كتجي قصيره بحال هكذا، الثمن ديالهم راه بحال تقريبا. بوبي براون سي بون مارك اوسي، هذه زوينه، هي اللي كنت دايره دابا، زوينه حتى هي سامبل. كيف غادي تشوفوا الفورما ديالها هكذا كتمشي ماشي ميني فورما، هي هذه الفورما ديالها زوينه بزاف حتى هي. كتعطيك عاوتاني حتى هي اللي فيه كتكبر شفاريتو، مي الصراحه هذه غلباهم كاملين. هادو اللي نوريكم لقيت هذه غلباهم كاملين. فوالا كاينه عاوتاني هذه غزاله، هذه بانغ باد جول بانغ، هي هذه ديال بينيفيت زوينه، هذه ديال ماك وهذه ديال بوبي براون. الاثمنه تتراوح تما، هذه اللي رخيصه، هذه رخيصه دايوغ، هذه دايره 25 اورو، اما هادو واقيلا 29 30 تقريبا، فهمتوا؟ هانتوما البنات الماسكارا كي كتجي طويله، هذه الميني ديالها شفتوا غزيوله بزاف، كتطلع الشفر بزاف هذه كتطلع بزاف صراحه. لا بريفيري عندي راه كومونديتها باقي ما وصلتنيش، هي ديال ايف سالورون، الله ديال كلارنس، ناري جي بخي ايف سالورون انايا. حتى ايف سالورون كتعجبني، ولكن كلارنس اللي كنبغي انايا والله الا جي باسي لا كوموند جي بخي لا كلارنس ايف سالورون. جو كخوا جي بخي دو، جي بخي بعدا هادي حيت عجبتني بزاف، بغيت عاوتاني نديرها تكون عندي، بغيتها تكون عندي، عجبتني بزاف. وسينو كنت بغيت ناخذ كلارنس ساعه، خديت ايف سالورون حيت يتشابهوا دابين بجوج، الوغ خديت ايف سالورون حتى هي عندها 5 النجوم، حتى هي زوينه غزاله، ولكن هذيك كلارنس جو بريفير اللي بذهبيه كامله. صافي بالنسبه لي غوجالي، بالنسبه الا بغيتو تمشيو لا بيسين ولا بحالي انا ملي كنتبحر ولا كنمشيو في العطله ولا، هذه هي الماسكارا اللي كندير، كتكبر شفار كتجي زوينه، وهي ديال لونكوم، لا مارك لونكوم ايبنوز واتر بروف، ما كتحيدش من العين، يعني توضاي غسلي دوشي تصالطي في الماء كيبقاو لك شفارك بحال يلا مصيباهم. الا عقلتو كنت كنديرها ملي كنت في لاغريس توت لا جورني في الماء، حيت كنا في لوطيل فيه بيسين فيه كلشي، الوغ توت لا جورني في الماء وكانت كتبقى هكذاك، وانتم كنتو كتسولوني عليها بزاف. المهم هي هذه ايبنوز مي واتر بروف البنات، ماشي هذيك اللي عاديه راه كاينه بحالها ما مكتوبش فيها واتر بروف، هذيك ما كتحيد يعني هذيك الماء غادي ينزل لك الكحوليه، سينو هذه واتر بروف عندها وريده وحده هنا فوالا
سينو بور لي روج اليف لا ديرنيير فوا عملت واحد الروج اليف اللي ما كيتحيدش، قلت لكم هو هذا، ما نديروش كامل، هو هذا نتاع مايبيلين، الثمن ديالو مناسب جدا. صبارو ناخذ السباله نحيد، الثمن ديالو مناسب البنات، غير الثمن ديالو زوين، فيه لا كونتيتي اللي كبيره بزاف، اون بلوس ما كيتحيدش، ما كاينش في شفايف، خاصك مني تحيديه ديري واحد الكوماج خفيف. ما كيتحيدش، غسلي ديري الماء عومي به، هما هادو لي غوجاليف اللي كنت كندير في البحر عاوتاني، عومي بهم ديري بهم اللي عجبك، ما كيتحيدوش. حاجه وحده الا بغيتي ديماكيي منهم، يا اما زيت يا اما شي ديماكيو اللي فريمون نتاع شي حاجه اللي ما كتحيدش، ولكن الاغلبيه ننصحكم ديماكيو بالزيت باش ما تهلكوش شفايفكم دغيا كيحيدها الزيت. سينو الماء ولا تقولي شي حاجه ما يتحيدش، تما يبقى. هذا الرقم هذا هو سوبر ستايل تاع مايبيلين، تلقايه في كارفور، تلقايه في الماء. وبالنسبه لي ماسكارا ولي فوندوتا الاخرين، فوندوتا هذه تلقايها في كارفور، الله تلقايها في سيفورا. بيبي كريم جو كخوا با تلقايها في سيفورا مي في فارماسيا بوتيتر، مي سينو لي ماسكارا الاخرين كاملين تلقايهم في سيفورا سوف لو ماك كيتباع في ماك، كيتباع في المكازا ماك. اي بالنسبه لهذا غادي تجبريه في كارفور او شون، اي غران سورفاس غادي تلقايه عنده. فوالا سوبر ستايل كيف قلت لكم، سوبر ستايل مايبيلين، هذا الرقم 70 سميتو امازونيام، الرقم 70. سينو كاين هذا نتاع هدى بيوتي اللي ديما تسولوني عليه، هو سي تاماغو، انا ما يبانش فيا بزاف باسكو اللون ديالو اللون ديال شفايفي، سميتو انترفيو. هذا ما فيهش الرقم، هذا سميتو انترفيو نتاع هدى بيوتي، هاكي داير الشكل ديالو. وانايا كنزيد معاه هاد لو غلوس هذا نتاع ريحانه، هذاك اللي خرجت في الاول نتاع فانتي بيوتي ريانا. الوغ هذا هو السر علاش كيعجبكم مني كنديرو، كنزيد فيه الكلاص ومن بعد كيعطي افي خور، ما كيبقاش كيبان بحال كيف صورته لكم. ها هو كي كيبان، شفتوا كيجي غزال، يعني هاد الجوج هادو غزالين بزاف. هذا هدى بيوتي تلقاوه في سيفورا، وهذا فانتي بيوتي تلقاوه في سيفورا. هذه وقيله 23 اورو وهذا شي 17 اورو. فوالا يعني الاثمنه ديالهم ريزونابل. كيبقى مده كبيره، يعني فيه صراحه ماشي بزاف باش خديته، مي كنت نديرو بزاف دغيا كيهبط حيت لي كريمو فوالا وكيتحيد، يعني ما كيبقاش، سي بور سا كتعاوديه. سينو خديت واحد اخر نتاع هدى بيوتي، يلاه كي خديته تهرس لي كيف قلت لكم بدون سبب، راه عامر غير كان في المغرب كان داب وقيله، وانا ملي مشيت نابليكيه هو يتهرس. هذا ديال هدى بيوتي اللون ديالو غزال، هو اللي كنت دايره البارح في اللايف، الوغ زوين بزاف. تكونوا شفتوه عندي في اللايف من يلبس الكسوه الكحله. هذا السميه ديالو باي داي تاع هدى بيوتي، تلقاوه في نفس الحاجه. صافي شنو اخر عندي؟ واحد الاحمر اللي كنستعملو، ماشي هذا، واحد الاحمر اللي كتسولوني عليه، عندي ديال ايف سالورون، وعندي واحد الاحمر اخر ما جبتوش، صحاب لي راه مع هادو. واحد الاحمر اخر كتسولوني عليه ديال ماك، سميتو بوبي شي حاجه، الاحمر الوحيد اللي كيتبدا السميه ديالو بوبي. الوغ تقدري تشوفيه ديريكتومون في ماك، في هاد لي غوجالي هادو اللي مشاو بحال هكذا، سميتو بوبي شي حاجه نسيت. المهم البنات اكتفي بهذا القدر اليوم. الا عجبكم الفيديو بيان سور ما تنساوش ديروا لي لايك، وما تنساوش تقولوا لي كي جاكم الفيديو واش عجبكم. وان شاء الله البنات عن قريب نشارك معكم داكشي اللي بغيت نشارك معكم، باسكو سي با دابا باقي ما كملتش كلشي. الوغ احسن حاجه هي حتى يكمل باش تكون الفرحه مكموله، ما يكونش كاين اندوت نفرحوا كاملين وفي الاخر يكون شي حاجه. الوغ ما بغينا حتى حاجه تخرج في الجنب ان شاء الله على داكشي الغزولات ديالي. هذا ما كان. الوغ نيزيتي با الا عجبكم تقولوها لي في لي كومونتير، راني كنقرا دائما لي كومونتير ديالكم كاملين. واذا بغيتو ندير لكم فيديوهات عاوتاني هكذا نعطيكم فكره على بزاف د الحاجات اللي كتسولوا عليهم، نيزيتي با تقولوها لي، اي حاجه بغيتوها قولوها لي وصافي. وما تنساوليش اللايكات الا تفكرتوهم، لايك قبل ما تخرجي من الفيديو وصافي. ونقول لك نشوفك ان شاء الله غدا في فيديو جديده. كوني في المواعيد. بيزو، باي باي.